غادي نشرح لكم اليوم بالماتيماتيك. Bon, le plus court chemin entre deux points est toujours la ligne droite. قريناها أقصر طريق ما بين جوج ديال النقاط وهو الخط المستقيم. دابا عندنا النقطة ديال الدارجة يعني اللي تتمثل لنا الفهم، والنقطة الثانية ديال الفرنسي اللي تتمثل لنا التعلم، فأقصر طريق بيناتهم وهو نيشان. ياك دابا مثلا هي شرحت لك انا دابا بالعربيه او بالفرنسي، راه غير تنطول عليك الطريق وفي الاخر غادي تستوعب غير بالدارجه. غادي نشوفوا في هذا الفيديو اجوبه جد متداوله في الحياه اليوميه وهي تعكس الواقع المعاش، وهذه الاجوبه فهي متفرقه ولكن القاسم المشترك بيناتهم وهو انهم تستعملوا سواء في الشارع في المدرسه في العمل او وسط العائله. On commence. J'avais mis mon ordinateur au magasin de réparation. J'avais mis mon ordinateur au magasin de réparation. يعني حطيت البيسي ديالي، حطيت الحاسوب ديالي في المحل ديال الإصلاح، يعني بغيت نصلحو. La réparation وهو الإصلاح. Le gars n'a pas pu le réparer. Le gars n'a pas pu le réparer. يعني السيد اللي حطيت ليه البيسي ما قدرش يصيبو. N'a pas pu ما قدرش. N'a pas pu le réparer يعني ما قدرش يصلحو. Car le problème vient de la batterie. Car le problème vient de la batterie. حيث المشكل جاي من الباتري. يعني ما بغاش يتصلح حيث المشكل كاين في الباتري. Je pense qu'il me faut acheter un nouveau. Je pense qu'il me faut acheter un nouveau. تيبان ليا أنني qu'il me faut خاصني نشري واحد آخر جديد. Qu'il me faut acheter un nouveau. Celui-là date depuis 5 ans et demi. Celui-là هذا اللي عندي، هذا الحاسوب اللي عندي عنده 5 سنين ونص. Date depuis 5 ans et demi. J'aime beaucoup cet ordinateur. J'aime beaucoup cet ordinateur. يعني عزيز عليا هذا البيسي. Il est petit et très pratique lors de mes voyages. Il est petit et très pratique lors de mes voyages. يعني عزيز عليا حيت صغير و براتيك، يعني تنهزو معايا في السفريات ديالي. Il faut changer des choses quand elles ne peuvent plus être rattrapables. Il faut changer des choses quand elles ne peuvent plus être rattrapables. يعني خاصنا نبدلو بعض المرات شي حوايج اللي ما يمكنش يتصلحوا خاصنا نبدلوهم، اللي ما يمكنش يعني تعاود تخدم بهم، ما يمكنش عاود تخدم بهم خاصهم يتبدلوا. quand elles ne peuvent plus être rattrapables ما يمكنناش نسترجعوهم يعني ويتصلحوا صافي خاصنا نبدلوهم. Il faut changer des choses quand elles ne peuvent plus être rattrapables. J'étais bien épuisé après la saison de tourisme. J'étais bien épuisé يعني كنت مهلوكة عيانة بزاف après la saison من مورا هاد الفصل ديال la saison يعني الفصل ديال السياحة. J'ai eu une grosse grippe il y a 2 semaines. J'ai eu une grosse grippe il y a 2 semaines. يعني مرت بالرواح، مرت بالزكام، يعني فد هادي واحد 2 سيمانات. Il y a 2 semaines. Puis j'étais en arrêt maladie. يعني باش نذكركم دائما بان هاد الجمل وهاد العبارات اللي تنشوفهم فهم بالعاميه الفرنسيه، يعني بالعاميه الفرنسيه، وكما تعرفوا بان العاميه الفرنسيه يعني متحرره نوعا من القواعد يعني اللغويه، يعني هذه اللغه الشفهيه. يعني حتى كنت ندير شي فيديوهات، درت واحد الفيديو قبل وما كنتش كتبت الكتابه، وشحال من واحد تيبقى يقول لي لا كتب لينا الكتابه، انا دابا تنكتبها يعني باش تكونوا عارفين بان هذه راه العاميه، يعني هذه اللغه هذه لا تكتب، ولكن انا باش نزولا عند طلبكم انا يعني حطيت الكتابه باش يعني في نفس الوقت راك تشوف وتتسمع، يعني فهي بالعاميه اللغه الشفهيه. Puis j'étais en arrêt maladie. Puis j'étais en arrêt maladie. يعني من مورا هادشي وقفت en arrêt maladie، يعني وقفت بسبب المرض. شديت congé maladie. J'attends le résultat du test Covid. J'attends le résultat du test
كوفيد يعني مشات دوزات على هادشي ديال لو تيست كوفيد يعني هادشي ديال كورونا دوزات لو تيست وتتسنى لو ريزولتا تتسنى النتيجه. j'avais pas de chance يعني انا ما كانش عندي الزهر ما كانش عندي الزهر. J'ai tombé sur un laboratoire qui a mis une semaine pour me rendre le résultat. يعني ما كانش عندي الزهر تحت في واحد اللابوراتوار تحت في واحد المختبر اللي يعني تعطل عليا باش يعطيني لو ريزولتا ديال لو تيست يعني تعطل عليا سيمانه qui a mis une semaine تعطل عليا سيمانه pour me rendre باش يعطيني لو تيست باش يعطيني لو ريزولتا يعطيني النتيجه ديال لو تيست اللي درتو. J'ai tombé sur un laboratoire يعني طحت على واحد اللابوراتوار اللي تعطل عليا بزاف. Le test a été négatif au Covid. Le test a été négatif au Covid يعني نيجاتيف ملي تنقولوا نيجاتيف يعني ما مريضاش بكورونا. اما ملي تنقولوا بوزيتيف الله يحفظ وهو انسان مريض ياك. لو تيست يعني هذا الاختبار كان نيجاتيف او كوفيد يعني ما فيهش المرض. Depuis un moment, tous les labos de ma ville sont saturés. Ils mettent beaucoup de temps pour le rendez-vous et donner le résultat du dépistage. Depuis un moment, tous les labos de ma ville. يعني هذه من واحد الفترة كبيرة من واحد الفترة وهاد المختبرات اللي في المدينة ديالي مبلوكين sont saturés عامرين فيهم الزحام sont saturés. Ils mettent beaucoup de temps. يعني تيتعطلوا باش يعطوك النتيجه ديالك او باش يعطوك بعد الموعد. ils mettent beaucoup de temps pour le rendez-vous يعني تيتعطلوا باش يعطوك الرونديفو بحال دابا الرونديفو تيعطيوك على سيمانه ولا 10 ايام ولا 15 يوم. ils mettent beaucoup de temps pour le rendez-vous et donner le résultat du dépistage. حتى ملي تيديروا لك لو تيست ديال الديبيستاج تيتعطلوا عليك بزاف سيمانه ولا 10 ايام عاد يعطوك لو ريزولتا عاد يعطوك لو ريزولتا النتيجه ديال الفحص ديال لو ديبيستاج. Mais une semaine, c'était vraiment énorme. Mais une semaine, ولكن سيمانة راه بزاف وراه بزاف c'était vraiment énorme وراه بزاف. Pendant cette semaine d'arrêt maladie là, j'étais pas très sereine. Pendant cette semaine d'arrêt maladie là, j'étais pas très sereine. يعني تتقول بأن هذه السيمانة يعني هي جالسة بلا خدمة يعني في une semaine d'arrêt maladie يعني شادة كونجي مالادي كانت ما مرتاحاش. جيتي با تري سيرين يعني تشوفوا هذه الفرنسيه دابا المتداوله حاليا في الواقع ديالنا. جيتي با تري سيرين يعني ما كنتش مرتاحه. سيتي جوست شيون هذه ديال العاميه يعني كنت يعني مكرفصه او هذا الشيء داز عليا التكرفيص وهذا الشيء وحسيت بالملل والتكرفيص. شيون يعني التكرفيص والملل. J'ai repris le boulot. استأنفت العمل ديالي رجعت للخدمة ديالي. J'ai repris le boulot. أوطاف يعني هي المقابل ديالها وهو إلى العمل. أو ترافاي هذه بالدارجة ديالهم بالدارجة الفرنسية. أوطاف بحال تنقولوا حنا بالدارجة أنافال الخدمة أنافال لاطاك أنافال الخدمة أوطاف. C'est pas les éloges هذا اصلا هذا تا هو تعبير بالعاميه بحال اللي تنقولوا يعني لي زيلوج وهو المديح يعني هذه من ناحيه المصطلح ديال هذه الكلمه ليلوج وهو المديح وبحال تفتخر بشي واحد المديح وهو هذا لي زيلوج وهو المدح. ملي تنقولوا بالفرنسي سي با لي زيلوج يعني بحال تنقولوا في الخدمه ماشي يبقاو يتعاملوا معك كذا بشوي يعني ما كاينش يا مرحمين بحال تنقولوا بالدارجه ما يعقلوش عليك. ماشي يقول لكم مرحبا لالا ولا مرحبا سيدي ولا لا ما كاينش سيدي راه ما كاينه الخدمه ما يعقلوش عليك بحال تنقولوا بالدارجه ما كاينش يا مرحميني. سي با لي زيلوج الخدمه هي الخدمه. on a moins de monde mais on a du monde quand même. on a moins de monde mais on a du monde quand même. تتقول بانهم هي تتخدم في هذه السيده في لو سيكتور توريستيك. تتقول ما كانش عندنا بنادم بزاف. on a moins de monde يعني ما عندناش بنادم بزاف مع الفتره ديال هادشي ديال كوفيد وهادشي ما كانش عندنا بنادم بزاف. اون ا موان دو موند مي اون ا دو موند كوميم. ولكن المهم الحمد لله عندنا بنادم شويه عندنا بنادم معنا نخدمو. اون ا دو موند كوميم. سي لا باس سيزون لا تنقولوا لا باس سيزون ولا هوت سيزون. لا هوت سيزون هي مثلا هي الصيف
تكون ديك الصيف وذروه العمل، تيكون داك السياح جايين، تكون الخدمه. هي في هذه الوقيته هذه سي لا باس سيزون، حيت مع هادشي ديال المرض تتسمى لا باس سيزون، يعني واخا الصيف ولكن ما كانش فيها الخدمه، ما كانش فيها خدمه كثيره. سي لا باس سيزون، يعني لا سيزون ما فيهاش خدمه بزاف، لا باس سيزون. لا جون سوي تري كونطونت، لا جون سوي تري كونطونت. انا يعني حتى لهنا كنت بخير، كنت مرتاحه وفرحانه مع راسي. جيتي ou bien j'en suis très contente. Il y a du monde, du boulot, du taf, c'est cool quoi. يعني راه الانسان بطبيعه الحال ملي يكون الخدمه راه تكون فرحان، يعني خدمه ايتيكال الفلوس، الرواج، يعني الانسان تيكون فرحان. Il y a du monde، كاين بنادم، du boulot كاين الخدمه، du taf الخدمه، سي كول قضيه مزيانه، مفوهه مبرعه كوا، يعني بخير. مي ان ديتاي، ولكن كاينه واحد المساله، كاينه واحد القضيه، مي ان ديتاي. Ma supérieure est devenue un peu chiante. Ma supérieure يعني الشافة ديالي est devenue ولات معصبة، ولات دايرة ليا بوطزطاز، un peu chiante. حيت elle avait trop bossé et elle n'a pas encore de vacances, je pense. Elle avait trop bossé، خدمت بزاف وما شداتش كونجي، ما شداتش العطلة ديالها. هادشي اللي تيبان ليا، داكشي علاش ولات معصبة بزاف. جو بونس داكشي اللي تيبان ليا، يعني هادشي اللي تيبان ليا. ما كوليك ني با توب نون بلو، حتى ديك اللي خدامه معايا، ديك ما كوليك يعني صاحبتي اللي خدامه معايا، حتى هي ماشي تا لهيه، ماشي تا لتما. ني با او توب نون بلو، ني با توب نون بلو، ني با توب نون بلو، يعني ماشي تا لهيه، ماشي تا لتما. علاش؟ ال في لا كومير، تتوصل الهضره، تتوصل الخبز الفران بحال اللي تيقولوا. ال في لا كومير، ال في لا كومير، تتوصل الهضره. C'est l'envers du médaille de ce monde-là quoi. C'est l'envers du médaille de ce monde-là quoi. الوجه الآخر من العملة، أو الوجه الآخر من الميدالية، أو الوجه الآخر من العملة، يعني الوجه الآخر ديال الخدمة ديالنا، داكشي اللي ما تيبانش يعني في الواقع، يعني داكشي اللي تيكون وراء الكواليس بحال اللي تنقولوا بالدارجة. يعني هذا هو l'envers du médaille في العالم ديالنا، هذا هو الجانب السيء. À part quelques mécontentements comme ça au boulot. À part quelques mécontentements comme ça au boulot. يعني ما كاين هاد شويه هاد شويه ديال المرض وشويه ديال الاعصاب مره في البولو، يعني هادشي اللي كاين. يعني كاين واحد بدا واحد شويه ديال بنادم ملي يعصبك ويمرضك شويه في الخدمه. جو في بلوتو بيان، ولكن المهم الحمد لله بخير امور غاديه. جو دور توجور بوكو depuis que j'étais malade. Je dors toujours beaucoup depuis que j'étais malade. يعني وليت تنعس مزيان منين، يعني من مورا المرض ديالي راه وليت بخير، وليت تنعس مزيان. Et là je commence vraiment m'inquiéter. Et là je commence vraiment m'inquiéter. يعني ولكن دابا بديت شويه تنحمل الهم شويه، بديت تنحمل الهم. Je commence vraiment m'inquiéter. Je veux voir où en était mon dossier. بغيت نشوف فين وصل الدوسيي ديالي. دابا هي حاطه واحد الدوسيي في لا بريفكتور على هادشي ديال باش تصويب الورق ديالها. جو فو فوار، بغيت نشوف فين وصل où en était mon dossier، فين وصل الدوسيي ديالي. La sous-préfecture ne nous donne toujours pas de réponse. La sous-préfecture ما تتجاوبناش. Ne nous donne toujours pas de réponse، يعني ما تتجاوبناش. Du coup, je ne sais pas ce qui m'arrivera après. Du coup, je ne sais pas ce qui m'arrivera après. وما لحد الان انا ما عرفتش اش غادي ندير، ما عرفتش شي يوقع ليا، ما عارفه والو من بعد هادشي، ما عارفه والو. توجور لاطونت، دائما تنتسنى، توجور اي انكور، ودائما تنتسنى. يعني l'histoire du titre séjour n'arrête pas de m'angoisser depuis 3 ans. يعني تتقول لك هنايا لو تيتر سيجور، يعني باش ناخذ دابا 3 سنين وانا حامله الهم باش ناخذ لو تيتر سيجور، بطاقه الاقامه. 3 سنين وانا حاطه الدوسيه ديالي وحامله الهم باش ناخذ بطاقه الاقامه. جي كوميم كيلكو جوا، ولكن المهم مرة تنفرحوا، واخا داكشي مرة شويه كاين. مون بولتان دو سالير ا ايتي جولي، يعني ولكن الحمد لله البولتان ديالي ديال السالير ديالي كان زوين بخير، يعني زادوني واحد الزياده. المهم حنا نشوفوا هنا باسكو اون ا يو اون بريم دو بوفوار داشا، يعني حيت زادونا عطاونا بريم.
une prime de pouvoir d'achat. عطاونا prime يعني حيت خدمنا مزيان. Ça m'a été très étonné. يعني بصراحة تعجبت بزاف. Ça m'a été très étonné. ما فهمت والو تعجبت بزاف. يعني في هذه الفترة ديال الكوفيد وعطاونا وزادونا يعني راه شي حاجة غريبة. طون ميو كوا. الحمد لله بخير مزيان. J'ai mis un peu des sous à côté pour le frais d'avocat. المهم حطيت واحد شويه ديال الفلوس او خليت واحد شويه ديال الفلوس باش نخلص المحامي. J'ai mis un peu des sous ou bien de sous à côté. خليت واحد شويه ديال الفلوس خليتهم باش نخلص pour les frais المصاريف ديال المحامي. La petite vie tranquillou. المهم الحمد لله حنا عايشين بخير. J'aimerais savoir le titre de séjour. يعني ما كرهتش يكون عندي بطاقة الإقامة. J'aime beaucoup partir un peu à l'étranger. J'aime beaucoup partir un peu à l'étranger. يعني j'aime beaucoup partir un peu à l'étranger. يعني ما تنكرهش نسافر للخارج. ما تنكرهش وبغيت نسافر. Les voyages me manquent. يعني توحشت السفر. Les voyages me manquent. Prends soin de toi. تهلا في راسك. Prends soin de ta famille. تهلا في العائلة ديالك. Gros bisous. يا قبولاتي. Gros bisous.